السلام عليكم بنات، امهات ديالي، لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله، يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت غادي نشارك معكم هاد la recette، كنتمنى تنال اعجابكم. ڭوزو من طريقه التحضير والمقادير. المقادير: كنحتاجو 4 ديال البيضات متوسطين. عندي هنا جوج حبات ديال ال citron، كناخد غير le zeste ديال ال citron، غير ديك المبشور ديالو، ما ديك القشرة الصفراء البنات. عندي كيس واحد ديال ال vanille للتنسم. عندي جوج اكياس ديال الخميره ديال. بالنسبة للخميره غادي نحتاج 16 غرام البنات، يعني جوج اكياس كيساويو 16 غرام. عندي هنا علبة واحدة ديال الياغورت طبيعي. عندي كاس ديال العلبة ديال سكر حبيبات، وكاس ديال زيت المائدة والدقيق. هنا اول حاجة كنوضعوا البيض ديالنا في واحد الاناء. هنا كنعمل البيض ديالي، كنزيد عليهم واحد طريقه صغيرة ديال الملح، ضرورية في كاع الحلويات ديالنا. صافي، هنا كنوضع هذاك البيض هنا كما ذكرت معكم، كنضيف عليه طريقه ديال الملح كيف ما شفتوا معايا. صافي، وكنجيب خلاط كهربائي. صافي، وكنبدا نخلط في هذاك البيض ديالي حتى كيعمل هذيك الكشكوشه من الفوق. عاد كنضيف له الباقي المقادير. كنضيف vanille كيف ما كتشاهدوا معايا في هذه المرحلة. غادي نضيف سكر حبيبات، كاس ديال العلبة كيف ما ذكرت معكم. دائما كيبقى العبار ديال الكيك العادي بالكاس ديال العلبة. صافي، كنضيف هذاك السكر. صافي، وكنبقى مستمرة في الخلط حتى البيض ديالي كيولي اللون ديالو ابيض، وكيتضاعف الحجم ديال البيض ديالنا حتى كيطلع، باش الكيك ديالنا كينجح معنا وكيجي الكيك مهوي من الداخل. صافي، بهذه الطريقة les cakes ديال اليوم البنات غادي نحاول نبقى في اللوغو ديال ال citron. هاد les cakes كنهديه المحبين ال citron. كنقول لكم جربوا هاد les cakes، ما غاديش تندموا عليه ان شاء الله، لان رائع رائع ما شاء الله. هاد les cakes من بين الوصفات اللي كنعتمد عليهم في المنزل ديالي، اللي جد رائعين، ما كيديوش شي وقت اللي هو كتير. هاد les cakes من بين الوصفات اللي سهلين بزاف، لان من اجمل الوصفات. دائما كنشارك معكم الوصفات اللي عندي معتمدين، هما اللي كنشاركهم معكم البنات. كنتمنى ينالوا اعجابكم ان شاء الله. هنا البنات قبل ما نحيد هذاك الخلاط كهربائي، كنضيف اول حاجة كنضيف هذاك الكاس ديال زيت المائدة، كاس ديال العلبة كما ذكرت معكم. دائما كيبقى العبار بكاس ديال العلبة. هنا كنضيف هذاك الكاس ديال الزيت، كنضيفو في 3 ديال الدفعات او لا 4 ديال الدفعات. صافي البنات، وكنخلط. صافي، وكنحيد الخلاط الكهربائي وكنكمل يدويا. المكونات ديالكم البنات كاملين خصهم يكونوا بحرارة المطبخ باش الكيك ديالكم ينجح معكم. وهنا البنات من بعد ما ضفت هذاك الزيت في 4 ديال الدفعات، صافي كنخلط هذاك الخليط ديالي حتى كي يندمج مع هذاك الزيت. صافي، وكنحيد الخلاط الكهربائي. صافي، هنا من بعد ما خلطت هذاك الخليط، من بعد ما دخل هذاك زيت المائدة مع الخليط ديالي ندمجو. صافي، كنحيد هذاك الخلاط الكهربائي. صافي، وكنكمل يدويا. هنايا البنات غادي نزيد علبة ديال الياغورت كيف ما ذكرت معكم طبيعي. غادي نضيفو للكيك ديالي حتى هو يكون بحرارة المطبخ، تكونوا جبتوه بالثلاجة من قبل. صافي كنضيف هذاك الياغورت، كنخلط يدويا غير شوية ما نبالغوش في الخلط. صافي وكنضيف الباقي المقادير. وهنا كنضيف هذاك مبشور ديال ال citron، le zeste ديال ال citron البنات، ديال جوج حبات اللي خديت هذاك le zeste ديالهم، هي ديك القشرة الصفراء، ما نوصلوش لهذيك القشرة البيضاء لان فيها المرورية، غير القشرة الصفراء. صافي كنضيفهم لان كتعطي واحد le goût اللي هو مزيون بزاف من الكيك ديالنا. صافي وهنا كنبدا نضيف في الدقيق. بالنسبة للدقيق هاد الكيك غادي ياخذ ليه 2 كؤوس وربع ديال الدقيق، عندي معبوره البنات. صافي هنا بالنسبة للدقيق ضروري البنات ما تصفيوه في هذيك الصفايه، انا صفيته من قبل. انا الدقيق ديال الكيك كنحاول نصفيه 2 مرات، صفيته مرة من قبل وغادي نصفيه المرة الثانية معكم ما فوق الخليط ديالي. وخميره حتى هي كنصفيوها باش الكيك ديالنا كيجي خفيف من الداخل، كيجي مهوي. صافي كنستمر بهذه الطريقة. هنايا عندي 2 اكياس كيف ما ذكرت معكم، 2 اكياس ديال الخميره 16 غرام في المجموع، كتجي 16 غرام البنات. حتى هما كنصفيهم في هاد الصفايه. صافي وهنا كيف ما كتشوفوا معايا البنات الخليط ديال الكيك ديالي واجد، القوام ديالو كيجي بهذا الشكل. صافي هنايا كنكون هنا عندي ال moule، لبستو هذاك papier cuisson باش كنحتفظوا على les moules ديالنا. صافي وكنصبوا هذاك الخليط، ضروري ما نعليو يدينا البنات شوية باش الكيك ديالنا يجي مهوي. هنا بالنسبة للتزيين غادي يحتاج للسكر glacé، غادي يحتاج 2 مغارف ديال ال citron، غادي نزيدهم على هذاك السكر glacé. صافي وكنخلط، كنحصل على هذا القوام. من بعد ما كيخرج الكيك ديالي من الفرن وكيبرد، من بعد ما كيبرد كنسقيه بهذا الخليط. الكيك ديالي جا على هذا الشكل من بعد ما طاب وخرجته من الفرن، كنسقيه بهذاك الخليط اللي صيبت معكم. انا اليوم حاولت الكيك اليوم نبقى في هذاك le goût ديال ال citron لان كيجي رائع البنات، رائع رائع. صدقوني البنات غير جربوه ما غاديش تندموا عليه، لان كيك بالنكهه ديال ال citron راه كيجي ولا اروع. صافي كنزينوا الكيك ديالنا بالطريقة اللي بغينا حنايا. انا هنا اختارت نبقى في هذاك le goût ديال ال citron، اختارت نزينو بهذاك le zeste ديال ال citron. صافي البنات هنا الكيك ديالي واجد. من بعد ما زينتو هنايا كنقطعو معاكم الكيك ديالي كيجي بهذا الشكل، القوام ديالو كيجي من الداخل خفيف خفيف، كيجي مهول الكيك من الداخل. هانتوما البنات الكيك ديال اليوم حاولت نبقى في le goût ديال ال citron. كنتمنى ينال اعجابكم. وكنقول لكم شكرا على حسن المتابعه، شكرا بزاف بزاف بزاف، ونتلاقاو في فيديو جديد مع فاطمة الزهراء ام ميار. سلامه.